السلام عليكم، شوبير DZ. اليوم جينا نتكلموا على قضية تاع مقرة. مقرة هذا ال système داره زطشي باش يدير الفوضى، باش ينوض ناس من الحقره. خاطش على تاع مقرة كي ناضوا على حقهم محقورين، انحقروا، حقرهم مدور وحقرهم ما كسموه زطشي. زطشي علاه خدمها مع مدور plutôt زطشي يقعد la dernière minute، mais تبقى يومين على الجمعية العامة ولا يعاود يرد لهم النقط plutôt يربح ناس. وانا نقول ناس تاع مقرة لازم ما تسكتوش على حقكم، هذه اللي نقول لكم، ما تسكتوش على حقكم، خاطش علاه هذا حقكم. والناس تاع سعيدة فانيك ما تسكتوش على حقكم، خاطش علاه خدمها لكم. كيفاش نتوما تدوا نقطة واحدة، كيفاش قلع النقط المقره وعطاها وقلعها وخلى سعيدة خلاهم بنقطة واحدة. هذه كاع ما كاش، خاطر شو ال système كي داير، ما بغاش يعطي لسعيده وقلع المقره باش يعاود يربح ناس تاع مقره. الناس تاع مقره نقول لكم ما شقاوش تعاودوا تولوا كاع، لا للرجوع لا للرجوع. ناس راهم يخدموا لكم باش ما تطلعوش. هذه العنصرية، شو العنصرية كي دايرة وشو الجهوية كي دايرة. راك تشوف كيفاش حقروا، يحقروا الولايات، يحقروا. وهذو الناس هذو يسقسوا كي ما يسيبوش ما يسيبوش رجال زعما في كتابهم يحقروهم normal، يحقروه normal، يحقروك. هذو حقارة، هذو حقارة ما يحشموش. راك تشوف كي داروا المقره وصراو صوالح كثر في ال championnat تاع الجزائر وما سبونداوهم، ما قلعوا لهم من قط ما والو. هذو الناس حقارة. راه الزعيم نستعرب به، قال لهم كنت نشري ونبيع، ما كاش اللي يهدر معاه وما كاش اللي عاقبة. خاطش علاه الزعيم محمي في ظهره، اللي محمي في ظهره كاع ما يتوشوش، يتوشو ناس اللي الله غالب عليهم ساكين. انا نقول لكم مقرا صرات ديقه، صايك صرات ديقه، عاقبة ويكلو 2 ماتش 3 ماتش 4 ماتش، بصح ما تروحش تضربه كيما هكا تقلع له نقط وتزيد تطبقوا. انا نقولها لكم ونعاودوا، هذا الناس راهم يطبقوا القوانين غير على اللي ما عندوش الكتاف، يطبقوا القوانين اللي ما عندوش الكتاف. انا نقولها لكم، حنا اليوم نوجه رسالة للناس تاع مقرا، لا للرجوع لا للرجوع. خاطش علاه هذو حقروكم. هذا مدور يطبق شتا يقول له سيدو. مدور انا نقولها لكم ونعاود، مدور قمارقي عند زطشي، poubelle تاع مشاكل تاع زطشي. دروك يلعبوها باللي القضية تجي عند la fédération، la fédération تعاود ترد لكم حقكم، وكلش يحصل في مدور. باش ندخلكم ليه في ريسانكم. هاد الناس ما بغاوش يحشموا، واللي ما يحشمش ما تحشموش منه. هذه اللي نقولها لكم، اللي ما يحشمش ما تحشموش منه. اليوم حنايا ان شاء الله بربي نعاودوا نكشفوا حقائق، ان شاء الله بربي غادي نزيدوا نكشفوا من العشية، نكشفوا حقائق. خاطش علاه هذو راهم الدايين باغيين يدوا الجزائر، باغيين يدوها كيما نقول لك الهاوية، باغيين يدوها الهاوية. خاطش علاه زطشي راه يدير المشاكل باش الدولة توخره plutôt ما يتحاسبش. وانا نقول لك تتحاسب ويقلعوا لك الاراضي اللي راك خاونها يا زطشي، انت والمجموعة تاعك. déjà راه قلعوا الحداد، حداد قلعوا له تاع في فنبيض هو وطاحكوت، ومازال مازال مازال مازال. ما بغيتوش تحشموا، واللي ما يحشمش ما نحشموش منه. انا والله لا غاضوني الناس. هذه تدل على الجهوية، هذه تدل على الجهوية. هذه اللي نقولوها حنايا تدل على الجهوية. هذه جهة والله لا يغايضتني، ما يستاهلوش هذو الناس، ما يستاهلوش والله ما يستاهلوها. اما اليوم زطشي نعطيكم ال système اللي داره زطشي، ال système اللي داره باش تنوض فوضى في مقرة بالعاني، ويقارع الى ما قلعوه شي يعاود يعطي يرد النقط المقرة، ويلا قلعوه تقعد كيما هكا وهو يسلك من المحاسبة. خاص زطشي راه في 3 اشهر بغا يحط الاستقالة تاعو ويهرب، mais ما نجمش. وزطشي مقالع له ال passeport، مقالع له ال passeport، راه تحت المراقبة، راه تحت المراقبة، ما يزغدش بلا مراقبة. هذه اللي نقولها لكم، زطشي ما يزغدش بلا مراقبة، راه تحت المراقبة. وزطشي يحوس باش الحكومة هي تطرده، يحوس على الحكومة تطرده، بصح لا. ناس وطنيين راهم مخلينه باش يتحاسب على الاموال وعلى الاراضي وعلى الوزينات خاصه، وراهم حاطين عينيهم على الوزين اللي راه ما بين الطريق تاع الخروب وقسنطينه، اللي داير gérant، داير عم بن سبعيني اللي يلعب في l'équipe nationale. هذه حقيقة راني نعطيكم فيها. حنا ان شاء الله بربي شنقولوا؟ نقولوا الناس تاع مقرا النقط غادي يولوا لكم ان شاء الله بربي، خاطش علاه هذو الناس حقارين، هذو الناس حقروكم، بغاو يحقروكم، بغاو يحقروكم، خاطش هذو اللي ما عندوش الكتاف يحقروا. هذو يسقسوا، يقولوا هذاك شكون اللي معاه، شكون اللي معاه، ما كانش، اقلع، اضرب، اضرب برك. ونعرفوا حنايا على هذه كنا نقولوا باللي يا ودي ما كاش رئيس اتحاديه، خاطر على رئيس اتحادية قاضب عنده فريق تاعو قاضب اتحاديه، ورئيس رابطه عنده فريق وقاضب رابطه. هذه ما تجيش كاع، ما تجيش، ما تجيش. باينة باينه. تهدر مع الحمار يهز راسه، تهدر مع الهوايش يخبروك شكاين، تهدر غير مع الهوايش يخبروك. وين بغيت تروح بيت؟ وين بغيت تروح؟ فطروا معايا اليوم ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. انا بروحي نتوحش الطعام. شريت لك الرايب، شريت لك كل شيء. هي مليحه. dessert. شا تقول؟ شفت كيفاش الحقره كي دايرة بيبا خويا؟ يا ودي راه اللي قاد بلاصة يدير. ايوا على هذيك حنايا هذا الحراك لازم حراك يكون حراك فانيك على الرياضه، حراك لازم يكون على الرياضه، المسيرة سلمية سلمية ونجيبوا حقنا. و déjà راه الناس هذا العصابة ان شاء الله بربي بالواحد راهم يتحاسبوا بالواحد ان شاء الله، بالواحد ان شاء الله بالواحد. شوف حقره كي دايره، راك تشوف كون مشي كون ما كاش الشعب، ما كاش الناس نايضه، هذه مقرا ماشي يطيحوها ويطبقوا عليها اقصى عقوبه. يقول لك تهود تلعب بالاخرى. وحنا شفنا les présidents كيفاش يهضروا، يقول لك يا ودي حنا شرينا، حنا بعنا، حنا درنا كلش، ما كاش اللي يهدر، ما كاش واحد راه يهدر. على هذيك ان شاء الله بربي هذه المسيرات تكون في صالح الناس اللي محقره، تكون في صالح الناس اللي محقره، خاطر علاه هذو حقرونا، هذو بغاو يدي لك حقك normal في وجهك. داو الاراضي ودخلوا ناس للحبس، والله لا دخل يا بيبا، لا دخلوا الناس هنا في غليزان. هذاك عبد النور اللي كان يجيب لنا ليموناد باي تعقل، بني عمو كاع دخلوهم للحبس، داو لهم الاراضي، حداد دا لهم الاراضي وجيلا دا لهم الاراضي ودخلهم للحبس. هذا ثالث الخطرة باش خرجوهم، داو بال 500 الف هكتار. راخر طاح كوت قلعوا له في البيض، قلعوا له 800 الف هكتار، قلعوها له. على بالك كان دايها 800 الف هكتار، ما يستثمر فيها ما والو، دايها من اجل الاموال، كل عام يدي الشكاره تاع الدراهم. هو زطشي حداد، هذه العصابة هذه عصابة كانوا مقسمين الجزائر دويلات دويلات، بصح ربي راه يكشف فيهم ان شاء الله بربي. حنايا نعاودو نولو ن demander ناس تاع سعيدة ينوضوا فانيك. علاه ينوضوا؟ ينوضوا على حقهم. دروك قلعوا نقط، قلعوا نقط المقرة وخلاو نقطة تبهديله، هذه كاع ما كاش بيبا. حنا نعرفوا football، كي تقلع لي انا، تقلع لي النقط لمن تعطيهم؟ تعطيهم ل l'adversaire اللي خسر. هو لا، خلاو نقطة لسعيده في ما يصوبوهاش في سعيدة طيح، خاطش علاه راهم يخطوا لسعيده بالسياسة الدراري، راهم يخطوا لسعيده باش تطيح، خاطش القبة بليده قضبوها في الجيب، ودروك بيطيحوا سعيده. لازم تاع سعيدة دروك ينوضوا ويتكلموا. صحاب الازهر دروك تاع سعيدة لازم ينوضوا وي demandو على ال trois points، الا ما ردوش لسعيده اخرى. خاطر شو ال système كي داير بيبا؟ هذا زطشي دار، قال انا نوض الفوضى بالك الدولة تطردني، ولا ما طردتنيش نعاود نرد النقط في طون، ما نقلاش لسعيده، خاطر ما بغاش يعطي لسعيده، خايف لا يعطي لسعيده ويعاود يرد النقط الاخرى. شو ال système كي داير؟ خطه الجمعية العامة بصح باش ما يتحاسبش هي في طوع ال bilan تاع الملف تاع الدراهم وتاع الاخر وكلش، في طوع ما يتحاسبش عليه كاع، في طوع بالخف طار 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 هي صاي. انا نقول لك عليهم هذوك يخدموا، لازم يخونوا normal، الناس يتخون normal. على بالك ما جاوش يخدموا بيبا. مصلحة. جاو باش يخونوا، جاو باش يخونوا عصابه. اقعد انت هنايا، اقعد انت هنايا، كي نسخص الشكاره اعطيني الشكاره وراك تخدم على روحك. دروك زطشي كي راه فماك جابوه قاعد على الشكاره، يمد من الشكاره ويخون في جهة واحدة اخرى. يدي اراضي، يدي كيما يبغي يدي. ان شاء الله هنا نقولوا شو والله لا مغيظين الناس تاع مقرا والله العظيم، خاطش على فريق عندهم رجال وداهم النيف على الدائرة تاعهم ولا البلدية تاعهم باش يطلعوها من حقهم. راه في الجزائر انت كيما تحرمه ما يلعبش national، انت شكون؟ كيف انت حلال عليك وحرام عليهم هما؟ علاه هذو راهم من نهار الاول راهم يتجبدوا. كل نهار الاول قلت له ما تطلعش، وعيط له في التليفون تقول له ما تخسرش الدراهم، ما غاديش تطلع، غادي نطيحك، ما تطلعش. تلقي la dernière minute باقي 3 ماتش نتايا تقلع على علاه هذه حقره، هذه حقره، هذه فتنة كبيرة داروها. ناش نقولوا بيبا خويا مع التالي، الله يجعل ان شاء الله بربي هذه المسيرات تاع سلمية سلمية ان شاء الله، سلمية سلمية، ما كاش مشاكل. الشعب يعرف كي ت provoquer، الشعب ان شاء الله ما ي provoquer وش، يعرف كيفاش، يعرف يكون واعي. وما خاصناش ناس تاع يقول لك انا دور منا دور نطلعوا مليح، يقول لك انايا تاع انا تاع رئيس الحارة ولا ما عندنا تا واحد تاع رئيس حارة ولا، احنا وحدنا. وتحية الجزائر.